هلا، شلونكم؟ اذا تريدون كيك ناجح وهش مثل ما راح تشوفون بالفيديو، اكيد اعتمدوا طريقتي وراح تطلع لكم الكيكه بهذا الشكل اللي يجنن. عندي 4 بيضات او 5 بيضات، انتو المتوفر عندكم. ظرف فانيلا، خليت كوب شكر. اخلط هاي المكونات لحد ما يتكون عندي الخليط بهذا الشكل. اخلطه مدة 3 دقائق او 4 دقائق. هنا أنا ضفت استكان زيت وارجع اخلط المواد، وخليت كوبين طحين ونص كوب خليت كاكاو بودرة غير محلى، وخليت كوب كامل حليب. خلطت هاي المكونات كل زين مثل ما تشوفون. خليت ظرفين بيكنج باودر، راح اخلي هنا خاشوقتين خل ابيض، واذا ما عندكم ليمون حتى يتفاعل الخليط وتعطي هشاشة وارتفاع للكيكة. للتزيين للداخل الكيكة اي شيء، انا خليت رافايلو تشوفون، وخليت هذا الكوب حتى تنفش عندي. واكيد هنا انا استخدمت شاي كرجية، دائما احب استخدمه اني، واستخدم اللي بطعم الهيل كلش طيب. ولهنا أنا خلصت وصفتنا، علينا وعليكم بالف عافية. اي ملاحظة او استفسار اكتبوا لي بالتعليقات.